الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فيا أيها المسلمون عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل ومراقبته في السر والعلن ومحاسبة أنفسنا قبل أن نقف للعرض والحساب أمام الملك الجبار سبحانه وتعالى. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون عباد الله، لقد خلقنا الله تبارك وتعالى وأكرمنا وكرمنا، ولقد كرمنا بني آدم وخلقنا وجعلنا على المودة والرحمة
ثم أرسل إلينا رسولا من أنفسنا ليصلح ما بيننا وبين الله وما بين أنفسنا. والله عز وجل يريد لنا الخير أو يقدر لنا الخير سبحانه وتعالى، ويأمرنا دائما بالخير وفعل الخير، وينقي أنفسنا وأفئدتنا من الغل والحقد والحسد، لأن هذه كلها تؤدي إلى الفشل وإلى النزاع وإلى التعب وإلى المشقة. لذلك أمرنا بالمصالحة والصلح. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. سبب من أسباب نزول الرحمة المصالحة والصلح بين الأخوين. لذلك جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تفتح أبواب الجنة كل يوم اثنين ويوم خميس. وفي رواية: ترفع الأعمال إلى الله كل يوم خميس ويوم اثنين، فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا، يغفر لكل الموحدين إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء، فيقال: أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا. أخروا المغفرة لهما ونزول الرحمة عليهما حتى يرجع كلاهما إلى الآخر. فنزول الرحمة متوقف على الصلح والمصالحة. سبب من أسباب نزول الرحمة أن يصطلح المتخاصمين، يغفر لكل الموحدين إلا المتشاحنين، إلا المتخاصمين، فهؤلاء تؤخر عنهم الرحمة ونزول المغفرة عليهما. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. الله تبارك وتعالى عاتب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لما حدث بينهم تنازع في الأنفال وفي الغنائم التي غنموها يوم بدر بعد المعركة مباشرة، بعد أن كانوا يقدمون أرواحهم وأفئدتهم وأنفسهم ابتغاء وجه الله عز وجل. حدث تنازع على بعض الغنائم لأنهم بشر يخطئون ويصيبون، فعاتبهم الله تبارك وتعالى وأمرهم بالمصالحة، أن يصلحوا بينهم وبين أنفسهم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. فأمروا بالمصالحة بعد هذه المعركة وبعد هذا التنازع، لأن التنازع يؤدي إلى الفشل. وجاء في نفس السورة: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله يحب الصابرين. إن الله مع الصابرين ويحب الصابرين سبحانه وتعالى. الله تبارك وتعالى يعلم أن النفوس تختلف، لذلك ختم هذه الآية بالصبر: واصبروا. علم الله سبحانه وتعالى أن النفوس لا بد وأن تكون بينها اختلاف، لكن لا بد من الصبر، أن تصبر على أخيك ويصبر أيضا هو عليك، أن يتصبر الإنسان ولا ينفعل الانفعال الذي لا يليق به كمسلم تجاه أخيه المسلم، ولا يجعله هذا الانفعال يقطع الصلة بينه. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا. لذلك جاء الأمر بالصبر في هذه الآية لعلم الله تبارك وتعالى بالنفوس، وأنه لا يصلحها إلا المصالحة ولا يصلحها إلا الصبر. والله عز وجل جعل ما يفعله الناس كله هباء، وما يتناقشون فيه وما يتحدثون فيه وما يقومون به كله هباء إلا ما استثناه سبحانه وتعالى. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. لأن
الصلح والمصالحة فيه المشقة وفيه التعب، لذلك رغب فيه وجعل له أجرا عظيما، أجرا لا يعلم قدره إلا الله سبحانه وتعالى. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، فاستثنى الله هذه الثلاث وجعل من بينها الإصلاح بين الناس، الإصلاح بين المتخاصمين. والنبي صلى الله عليه وسلم يؤكد هذا ويقول لأصحابه: ألا أدلكم أو ألا أخبركم بأفضل من درجة الصلاة والصيام والصدقة؟ يعني صدقة التطوع وصلاة التطوع وصوم التطوع. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول لهم: لا تؤمنوا حتى تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أفلا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. فإفشاء السلام هذا يدل على المودة وعلى المحبة وعلى القرب، لكن أن تلقى أخاك فتعرض عنه ويعرض عنك، هنا يدخل الشيطان. لذلك حذر المصطفى صلى الله عليه وسلم من أن يهجر المسلم أخاه المسلم فيلتقي به في الطريق فيعرض عنه والآخر يعرض كذلك. لا يحل لمسلم أن يهجر مسلما فوق ثلاث، لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث، لا يحل لمؤمن أن يهجر أخاه فوق ثلاث. هكذا جاء التعبير النبوي بالمسلم وبالأخ وبالمؤمن، إنه مهما فعل ومهما كان منه فإنه ما زال في درجة الأخوة، إنه أخوه مهما فعل ومهما وقع منه، فلا بد وأن تعرف لأخيك حقه فلا تهجره، لأن هذا الهجر يؤدي إلى الفشل وإلى النزاع، يؤدي إلى عدم نزول الرحمة عليك وعليه. حتى وإن كان هو المخطئ لا بد وأن تذهب إليه، كما جاء في حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه الإمام أبو داود في سننه بسند صحيح كما قال الحافظ ابن حجر في فتح الباب، يقول: لا يحل لمؤمن أن يهجر مؤمنا فوق ثلاث، فإن مرت به ثلاث فليلقه وليسلم عليه، فليلقه وليسلم عليه، فإن رد عليه السلام فقد اشترك في الأجر، وإن لم يرد عليه السلام فقد باء بالإثم وخرج المسلم من الهجرة. أي خرجت أنت أيها الذي سلمت وحاولت المصالحة والمصافحة، خرجت من ذنب الهجران، ويعود هو الآخر الذي رفض المصالحة والمصافحة يعود بالإثم كله، مع أفضليتك عليه إن استجاب. حتى وإن استجاب للمصالحة فأنت أفضل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. كن أنت أخي المسلم من خير الأخوين، ابدأ أخاك بالسلام، أحبب من شئت فإنك مفارقه. الدنيا لا تدوم وإنما هي زائلة، لا تدري كم تعيش فيها، إلى متى تعيش حتى تصطلح مع إخوانك. لا بد وأن يقع الصلح بينك وبين أخيك، أن تحاول على قدر الاستطاعة أن تسترضيه بالكلمة الطيبة، بالهدية البسيطة، إن الهدية تذهب وحر الصدر. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا ما يحب الله، واستغفر الله لي ولكم واستغفروه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستنصره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة
سبيله وطريقته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، لنعلم أن إخواننا ليسوا بملائكة، وإنما هم بشر يخطئون ويصيبون، وكما أنهم يتحملون منك فلا بد وأن تتحمل منه. لا تبغي الكمال، بل من الكمال لله وحده سبحانه وتعالى. إذا كنت في كل الأمور معاتبا صديقك لن تلقى الذي لا تعاتبه. عش واحدا أوصل أخاك فإنه مغالب ذنب مرة ومجانبه. إذا أنت لم تشرب مرارا على القذى ضمنت، وأي الناس تصفو مشاربه. ومن ذا الذي ترضى سجاياه كلها، كفى المرء نبلا أن تعد معايبه. أخي المسلم، اسعى للصلح والمصالحة بين إخوانك المؤمنين. هذا أمر من الله تبارك وتعالى، هذا أمر لنا جماعة المسلمين. إذا رأينا شرا بين اثنين فلنحاول أن نقرب بينهم ولو بالكذب. ليس الكذاب رفع الله عنك إثم الكذب إن كذبت من أجل المصالحة بين اثنين. ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس، حتى ولو كذبت وقلت إن فلان يقول عنك كذا وكذا بالخير والمصلحة، وأيضا تذهب إلى الآخر وتنقل إليه كلاما حسنا وإن لم يقله الآخر فأنت مأجور على ذلك. رفع الله عنك الإثم. وينبغي على الذي يصلح بين الناس أن يكون حكيما متأنيا متحملا للأذى، لأنه ربما يسمع من هذا الشخص أذى، وربما كما يحدث في بعض الجلسات، جلسات الصلح، يقول واحد الأطرافي: ليس في هذه الجلسة أحد عادل، كل هذه الجلسة كلها ظلم. ومع أن الجالسين ليس لهم مصلحة بينه وبين أخيه، وإنما قصدهم المصالحة. فلا ينبغي لك أخي المسلم أن تغضب، لابد وأن تتحمل. الإنسان وهو منفعل وهو غاضب يتكلم كلام ليس بلائق، فلا بد وأن تتحمل الأضرار. وأيضا لا تنقل الأسرار، لا تفشي الأسرار التي تقال من طرف إلى طرف آخر. عليك أن تنقل الكلام الحسن وأن تخفي الكلام السيء، لأن هذا يزيد من الطين بلة، يزيد في المصيبة، يزيد في القطيعة. فلا تنقل من الكلام إلا ما هو خير. لا بد من الحكمة والموعظة الحسنة. لا بد من أن تلتمس الأجر من الله عز وجل، تحتسب أجرك عند الله، أن تخلص في صلحك ومصالحتك بين الناس. لا بد أن يكون هذا الإخلاص ديدنك أخي المسلم. فإذا كان هذا طبعك أن تخلص لله عز وجل لا يضرك ما يقال من أحد الطرفين عنه. فالمسلم دائما في مرضاة الله تبارك وتعالى، أن يصلح بين الناس وأن يصلح ما بينه وبين الله تبارك وتعالى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم رب النبي الكريم محمد اغفر ذنوبنا وأذهب غيظ قلوبنا وأجرنا من مضلات الفتن. اللهم أجرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم رد إلينا المسجد الأقصى، اللهم رد إلينا كل شبر من أرض المسلمين. اللهم أعد المسلمين هيبتهم وكرامتهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استقيموا الله تواصلوا واعتدلوا. الله أكبر.
يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.